بعد ما جه لمصطفى جواب التعيين واستلم شغله في العريش، كانت رحلة سفره من القاهرة للعريش رحلة جميلة وممتعة محملة بأحلام نفسه يحققها، وخصوصا أهم حلم عنده إنه خلاص يتجوز هبة بعد فترة خطوبة جميلة بتحمل كل المشاعر الصادقة. مصطفى فضل إنه ياخد شقة شرك مع أحد المغتربين زي حالاته، فأقام في شقة صغيرة مع محمد اللي جاي هو كمان من طنطا عشان أكل العيش. بدأت تنشأ صداقة جميلة بين مصطفى ومحمد بحكم العشرة. وفي يوم من الأيام لقى مصطفى محمد داخل الشقة ووشه سعيد جدا. يا مصطفى يا صديقي، انت وشك حلو عليا. خير يا معلم، في ايه؟ جالي جواب بعد ما اتأخر من خطيبتي، يجيله يومين دلوقتي. هو في يا عم لسه حد بيكتب جوابات؟ ايوه طبعا يا ابني، دي الجوابات دي قمة في الرومانسية، مش رسالة موبايل جافة كده ولا كلمتين في التليفون. وادي الدليل، شامم ريحة الجواب. الله، ياه. وبقعد اقرا الجواب كده يجي 10 مرات في اليوم لحد ما يجي لي الجواب اللي بعده. تصدق يا اخي انها فكرة؟ انا هقوم افاجئ هبة بجواب هكتبه حالا وهعمل زي ما انت بتعمل. يلا يا عم، قدروا الخدمات دي بقى. دخل مصطفى اوضته وقعد على المكتب وبدأ يكتب أول جواب يكتبه في حياته لخطيبته هبة، وكان في قمة السعادة وهو بيكتب، وفعلا اقتنع بكلام محمد وحس ان الجواب هو قمة الرومانسية. بعد ما خلص كتابة الجواب كان الوقت متأخر جدا، فقرر انه يبعته بكرة الصبح، وده بالفعل اللي حصل. وبدأ محمد يعد الأيام، وكل ما هبة تكلمه يستنى انها تقول ان الجواب وصل ما تقولش، لحد 5 أيام ما عدوا. خبط ساعي البريد على باب الشقة وسلم لمصطفى جوابين مش جواب واحد. مصطفى طار بالجوابين على اوضته حتى من غير ما ياخد باله من طريقة محمد عليه، علمناهم الشحاتة. فتح مصطفى الجواب الأول وبدأ يقراه سطر سطر، لا كلمة كلمة، وبدأ يفكر هيرد يقول ايه. قد ايه كان كلام هبة جاي في وقته، وهو كمان كان محتاج يسمعه جدا. طبق مصطفى الجواب الأول وفتح التاني وبدأ يبص على الورقة، بس الخط غير خط الجواب الأولاني. قلق مصطفى وقال تقريبا ده جالي غلط، لكن بص على الظرف من بره ولقى اسمه بالكامل، مصطفى سلامة البرديسي، والعنوان هو. بدأ مصطفى يقرأ. مصطفى، توقعت منك رد فعل احسن من المرة اللي فاتت، عشان ما كانتش غلطتي من الاساس. انا حاولت ابعد لكن مفيش فايدة، لا انت هتقدر تستغنى عني ولا هقدر استغنى عنك. مصطفى من فضلك بلاش تجاهل، من فضلك بلاش تجاهل اكتر من كده. مصطفى احتار من امر الجواب ده، وتاني يوم راح على مكتب البريد. لو سمحت حضرتك الجواب ده جالي غلط، يعني حضرتك اللي جبتهولي امبارح. وريني كده يا فندم، بس العنوان مظبوط. بس ده مش ليا انا، مش ده اللي مقصود بيه الجواب. ممكن اعرف حتى جاي منين؟ طب ثواني كده. بص يا سيدي، هو جاي مع مجموعة البريد اللي جاي من السويس. خد مصطفى الجواب ورماه في درج مكتبه، وعدى يومين ولقى عامل البريد بيخبط عليه. استاذ مصطفى، جالك جوابين يا استاذ مصطفى. طب ممكن اعرف ده بالذات مبعوت لي منين؟ انا عملت حسابي عشان عارف ان انت هتقولي كده. بص يا سيدي، واحد جاي لك من القاهرة. يا سيدي انا بقصد التاني مش ده. ده جاي من الصعيد. خد مصطفى الجوابين وما فتحش جواب هبة، وأسرع بفتح الجواب التاني وبدأ يقرأ. مصطفى، توقعت منك انك ترد عليا المرة دي، لكن برضو مفيش اي رد فعل. انا مش فاهمالك، هو انت بتتعامل معايا كأنك مش عارفني ولا ايه؟ لو نسيت على فكرة انا ممكن افكرك كويس قوي. قولي بصراحة، انت في حد تاني في حياتك؟ قولي بصراحة وانا هنسحب كل حاجة، بس قبل ما انسحب
كان في توقيع باسم ناني مش مجهول زي الاولاني. مصطفى بدأ يحس ان في حد بيتلاعب بيه او انسانة بتحاول توقع بينه وبين خطيبته هبة، فقرر يحكي لمحمد صاحبه اللي حصل كله. مش عارف يا درش، اما حكاية غريبة قوي، بس مين اللي من مصلحته يعني يخرب بيتك؟ والله يا ابني انا شخصيا انسان في حالي، وحتى ربنا رزقني بهبة دي انسانة في حالها جدا. معرفش يعني مين اللي يفكر في كده. كبر دماغك يا عم بقى، ما تبقاش تستلم الجوابات دي تاني. عامة انا خارج رايح اقابل مدير المدرسة اللي بشتغل فيها، راجل كبير كده ومحترم، وبعدين بيقعد يحكي لنا حكايات عن الجن والعفاريت، حكايات قديمة كده. انا وزمايلي بنسهر هناك كل يوم عنده، اصله عايش لوحده. ما تيجي معانا؟ لا مفيش داعي، خلاص مش هقدر اجي، انا متعبان. خرج محمد يفتح الباب عشان يخرج، لقى جواب على الارض فاستغرب منه واداه مصطفى. بقولك ايه، هي دي الجوابات اللي انت بتقول عليها؟ هي. طب مش واخد بالك من حاجة؟ لا مش واخد. الظرف ده اصله غريب قوي كده، شكله قديم، انا ما شفتش حاجة زيه اليومين دول، وشكله كده جايلك من متحف. على فكرة حتى الورق لما جيت اقرا المرة اللي فاتت حسيت ان الورق قديم ومتهالك قوي، بس انا ما ركزتش. اصل اللي كان مكتوب يشد دماغ اي حد يعني. ما اعرفش بقى جايبين الورق دول كاتبينه منين ولا عاملين فيه ايه. روح بس انت مشوارك دلوقتي، ولما تيجي هبقى احكي لك اللي انا قريته في الجواب ده كمان. الو يا محمد. ايوه انا قاعد هنا مع استاذ مكرم المدير اللي كلمتك عنه، وعلى فكرة هو بس بيسألك اسم البنت اللي بتبعت لك الجوابات دي، اسمها ناني. هو عارف منين ان اسمها ناني؟ يا نهار اسود ومنيل، انت قريت الجواب الاخراني؟ لا ما قريتوش. ده كده الجواب الثالث؟ ده الجواب الثالث. خير يا محمد، انا مش فاهم حاجة فيه ايه. طب ما تقراهوش. ما اقراهوش ليه؟ مش عارف، هفهم من استاذ مكرم وهقول لك بعدين. سلام. طبعا مصطفى الفضول قتله وجري فتح الجواب وبدأ يقرأ. ده الجواب التالت. انا عرفت انك ناوي تتجوز واحدة غيري، انا مش هسيبك سما، انا مش هسيبك. انت متخيل ان انا ممكن اسمح بده؟ اعتقد ان وقت الجوابات انتهى خلاص. انا لازم اجي علشان نتفاهم سما. هنتفاهم انا جاي عشان نتفاهم. ايوه يا محمد ابن حلال، انا كنت هكلمك حالا. دي عارفه عني تفاصيل ما كنتش متخيل ان حد يعرفها. ايه ده؟ هو انت فتحت الجواب؟ يا عم مش قلت لك ما تفتحوش؟ محمد انت كده بتخوفني، هو في ايه؟ فتحت الجواب ليه؟ بص انا جاي لك في الطريق، ما تفتحش الباب. محمد ابوس رجلك، في ايه؟ هتخبط على الباب ما تفتحلهاش. هي مين يا ابني اللي ما فتحلهاش وجواب؟ لا انت مين؟ الو مين؟ افتح يا مصطفى، افتح. انا جيت افتح يا مصطفى. افتح يا مصطفى، انا هبة. لا طبعا انت مش هبة. الحقني يا ابني، الحقني يا مصطفى، الحق هبة يا مصطفى. في ايه يا حماتي؟ الو هبة جميلة لابسة فستان ابيض. هبة ما تقلقش عليها وعلى محمد،
يلا معايا عشان نروح لهم، هنروح لهم. تعالى. هبة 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 هبة. تعالى. انا مش عايز اموت. تعالى تعالى تعالى، هات ايدك يلا، هات ايدك، هات. بص رجلك، انا مش عايز اموت. يلا يلا بينا، يلا يا مصطفى، هات ايدك ويلا. تعالى معايا، تعالى معايا، كلهم مستنيينك. يلا. ناني من سكان البلد عاشت حياة هادية مليانة بالحب مع زوجها مصطفى. كانت مخلصة له لكنه ما قدرش حبها، خانها وطردها وهنها بعد العشرة الطويلة. ناني ما قدرتش تتحمل الصدمة، رد فعلها كان قاسي جدا، رد فعل زوجة مخلصة وفية جهدت وكافحت عشان تحافظ على حبها وعلى بيتها. قتلت ناني زوجها وقتلت نفسها في نفس المكان من عشرات السنين، وفضلت روح ناني معلقة تبحث طوال السنين الماضية عمن يعوضها عن الخيانة وعن الحب الذي افتقدته. تبحث عن قلب بريء يحتوي كل هذا الحب.